السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نوضح لكم واحد المسألة بالنسبة لعقود العمل، يعني ال contratto ديال العمل. ال contratto كتنقسم إلى جوج أقسام. هذه ال contrat اللي يلا كتبدا مع شركة أو رب العمل أو l'agence ولا هذه ديال كاينه ديال 12 شهر وكاينه ديال 24 شهر. ديال 12 شهر كيتحكم فيها رب العمل، يعني ديك الساعات كيكون عنده الحق اما يزيد يكمل معاك او لا يوقفك على الخدمه، يسالي معاك العقد العمل. هذه يعني كتكون بالنسبة لرب العمل هو عنده حرية الاختيار. بالنسبة لل contrat ديال 24 شهر اللي الأغلبية ما كيكونش عارفها، بأنه كيكون عنده الحق أنه يفرض على ال patron اللي خدام اللي معاه بأنه يزيد يدير معاه contrat أو لا كيدخلو معاه يعني contrat دائمة، ما كيبقاش ديك ال contrat مؤقتة ديال 12 شهر ولا ديال هذيك. كاين بعض الباترونات كيدير لك ديال 3 شهور، 6 شهور، 3 شهور، 6 شهور، يعني كدوز 3 شهور الاولى كيدير لك 6 شهور، من بعد منها كيدير لك عام، من بعد منها صافي كي هادي لا ما خصوش انه هذيك، يعني ما كتكونش اختيارية، كتكون ملزمه، يعني ملزمة انه هذا الشخص هذا يزيد يكمل معاك ال contrat تاع 24 شهر. اللحظة باش كيكمل معاك ال contrat ديال 24 شهر انه خصو يدخلك معاه بزز منه، الا في حاله وحده انه كان ما محتاج او لا كان انه محتاجك في ديك المدة هذه. لهذا هذه المعلومة نتمنى تكون تفيدكم، وسولوا على راسكم ديما، تمشيو عند ال CAF ولا CGL وتسولوا على هذه المعلومات هذو، وما ما يعني ما تسكتوش على هذه الاشياء هذه لانها من حقكم. ونتمنى هذا الفيديو هذا يكون مفيد. السلام عليكم ورحمة الله.